اعملي تضليل هاي هاي، تمام. تمام، تمام، برافو. بس بتعرف يعني الطريق والسوالف هاي. يا رب يا رب. من زمان طلعت لعندكم. والله عارفة يا أمي، عارفة يا أمي. الله يسلمك. إن شاء الله بخير. الحمد لله يا أمي، الحمد لله يا أمي. الله يسلمك يا أمي. يعني أنا حابة تيجي لعندي لهون تساعدني. الحمد لله. شلونك أنت؟ الله يسلمك يا رب. كيف حالكم؟ الحمد لله تمام. الله يسلمك يا رب. تيجي تساعدني يا أمي، ما تقدرش تاخذني وتجيبني على الكرسي. والله يما ثقيل علينا والله. إن شاء الله يما، إن شاء الله تتيسر أمورك إن شاء الله. لا خلص إن شاء الله باجي إن شاء الله. إن شاء الله، إن شاء الله يا رب، إن شاء الله يا رب، يا الله يا رب. إن شاء الله. إن شاء الله يا رب، يا رب العظيم. ما عارفين شو بدنا نعمل. يعني بتمنى تكون معنا هون تساعدني. يعني تساعدني بنور، تساعدني بمصروف، تشتغل، تساعدني، تدفعني عني ايجار البيت، تطعمينا، تاخذ نور وتجيبها. والله يا امي، والله ما بنام الليل، وجع ظهري والله والله والله. أنا اشتقت لأخوي كتير، بتمنى إنه يجي لهون ويساعدني. يوم كنا بسوريا كان يساعدني، كان يحميني يوم كنت مريضة. هون يعني ما في حدا يساعدني، ماما ما بتقدر. بتمنى إنه أخوي يجي ويساعدنا. السلام عليكم. أنا جيت أنا وبنتي وجوزي من شي 3 سنين على تركيا. جيت مشان أعالج بنتي. بنتي عندها إعاقة، ما عم تحسن تمشي. عندها إعاقة لما اجت، يعني عندها إعاقة بالظهر، تشوه بالعمود الفقري، وخلع بالأطراف بالحوض، وشلل بالقدمين. جيت لهون للعلاج، بس والله يعني كيف الوضع صار انه هلا هي بدها عملية، بس مو هلا، بدها شيء 7-8 سنين. وانا هون يعني بصراحة جوزي رجال كبير وبنتي مقعدة على كرسي وما فينا، يعني بدي حد يعيني، بدي حد يساعدني، يعني بالمصروف، بالسبل المعيشة كله هون. كتير وضعنا سيء. بطلب من رب العالمين ثم المسؤولين هون إذا في حدا يعني يقدر يساعدني، يدخل لي ابني، بيساعدني بالحياة هون، بالمصاريف. بالنسبة لبنتي نور كمان، يعني بصير بحمل لي إياها، بحطها، بجيبها، بوديها على المدرسة، بجيب لي إياها. يعني والله العظيم ما بعرف شو بدي أحكي، وضعي كتير كتير سيء. وبطلب من رب العالمين، من السيد الرئيس، من رجب طيب أردوغان، مثل ما دخلنا هون وآوانا وحسسنا بالأمان ويعني وكأنه عايشين بين أهلنا. بطلب منه يدخل لي ابني، رجاء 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 منه، بطلب يدخل لي ابني، يساعدني. يعني ابني هو يعني حاس انه حاجتي هو الوحيدة انه يدخل ابني مشان يقوم بالاعمال هاي كلها اللي انا ما عم بحسن اقوم بيها. لا انا ولا ابوه، ابوه رجال كبير ما في، بشكي من عدة امراض، وانا كمان يعني ست كبيرة وعندي آلام، عندي عاملة تثبيت فقرات، عندي صفائح بالظهر، عندي سكري، عندي أمور هاي كلها. يعني ما فيني أعين هالطفلة هاي، بنتي المقعدة على كرسي، ما فيني أخذها وأجيبها على المدرسة، أطالعها بالباص، أوديها أجيبها، أخذها مشاوير، أخذها وين ما كان، ما فيني والله العظيم ما بحسن، والله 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 وضعي كتير سيء، كتير صعب. أرجو منكم، أرجو منكم تساعدوني. شكرا لكم، بارك الله فيكم.